بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد الصادق الأمين. نسعى في هذا الدرس الأول من الوحدة الأولى لبرنامج مدخل لدراسة التصوف إلى بيان اختيارنا المنهجي في دراسة التصوف الإسلامي، والذي ينطلق من كون التصوف خطابا وممارسة ذو طبيعة خاصة في الفكر الإسلامي تستلزم تعاطيا منهجيا خاصا كذلك. فاستقصاء الدراسات المختلفة منذ بواكير البحث في الفكر الصوفي إلى اليوم، والتي حاولت أن تبعث مدوناته الفكرية بتحقيق المخطوطات وجمع التراث وتصنيفه ورصد وتتبع الصيرورات العملية والميدانية للفكر الصوفي من خلال التأريخ لمدارسه وطرقه ورجالاته وتخليد أعلامه، والتي تتميز بالاتساع والامتداد زمانا ومكانا. نجد أنها عملت على دراسته وإصدار الأحكام حوله انطلاقا من المناهج التي توسلت بها ورؤاها المعرفية أو الإيديولوجية التي انطلقت منها، سواء عند المستشرقين أو الباحثين في جل أقطار العالم الإسلامي. لذلك كان حرصنا في هذا المدخل لدراسة التصوف على الالتزام بالنصوص الصوفية ذاتها، والتي تشكل أصل النظر والعمل الصوفيين والمعتمدة من رواد الصوفية أنفسهم، والتي تمكن الباحث من تكوين تصور شمولي عن التصوف انطلاقا من مقوله وليس مما قيل حوله، في تجانف عن أغلب المقاربات التقويمية التي لا تستطيع أن تنفك عن المدح أو الذم، بحيث تبقى منحبسة في هذه الثنائية والتي تحجب كثيرا من الحقائق العملية والعلمية، والتي تكون بعيدة عن الأحكام المتبينة تجعلها مفتقدة للتثبت. لقد كان لمثل هذا التعميم المنهجي، والذي لا نريد أن ندخل في تفاصيله لأننا نريد فقط في هذا المدخل أن نلامس المعالم العامة لمقاربة هذا العلم الخاص بالقيم والأخلاق في تراثنا الفكري الإسلامي. كان لمثل هذا التعميم المنهجي الذي يغيب الخطاب الصوفي في كليته البنيوية المتميزة أثر في توجيه كثير من الأبحاث التي لم تكلف نفسها عناء السؤال المتجدد والفحص المتأني الذي يسعى إلى بناء المعرفة والسلوك الإسلاميين انطلاقا من قوانين اشتغال المجال التداولي الإسلامي، مما كان له الأثر البالغ في إصدار جملة من الأحكام المرسلة والدعاوى العريضة التي ساهمت في الجناية على التصوف وأهله، وطمس كثير من معالم تراث أخلاقي غني في الإسلام، مثل دعاوى أو الادعاء بأن التصوف جسم دخيل ووافد من حضارات أجنبية، وكالزعم كذلك بأنه مجرد بدعة لا سند شرعي له، وبالتالي لا مشروعية له في مجال التربية الأخلاقية الإسلامية. غير أن التصوف كما إن شاء الله سنتابع في سلسلة الدروس المقبلة المكونة لهذا المدخل الدراسي ظل دوما حقيقة راسخة ومكينة تتأبى عن الانصياع أو على الانصياع للقوالب الجاهزة والإسقاطات الحضارية المختلفة والمقارنات الظاهرية المتسرعة والعقيمة، لانفراده بخواص ينبغي استحضارها وأخذها بعين الاعتبار واستصحابها في كل مقاربة تنشد الجدة والأصالة. فالتصوف ممارسة عملية وتجربة ذوقية وشهود كشفي، وتصوف كذلك تجربة
لها صلة أوثق بالوجدان المنضبط بالأصول الشرعية والآداب المرعية، الأمر الذي يستوجب التورع والتوقف على الأقل في إصدار الأحكام والتبين في إطلاق الأوصاف والنعود. وهذا ما يدفعنا إلى التساؤل عن سر تغييب أو إغفال منهجية علمية أصيلة تميز بها الذكاء العلمي الإسلامي، ألا وهي منهجية التوقف والتسليم وعدم الاستعجال في إصدار الأحكام، وذلك لخصوصية هذا الخطاب الصوفي من جهة سير أهله ولطافة معارفه وطبيعة لغته. إن طريقة التسليم في ثقافتنا الإسلامية في حاجة إلى الإحاطة بمبادئها وقواعدها وإجرائيتها بما تكتنزه من معاني التبين والتثبت العلميين، وليس النظر إليها فقط بمعنى العجز والسلبية. فالعلماء علماء الأمة وأكابرهم وأساطيرهم كانت لهم الجرأة والشجاعة العلمية والأخلاقية على قول لا أدري في مواطن الفتوى التي تمس الأحكام الظاهرة، فما بالنا وبالكم بالأحكام الباطنة والخفية. وكما يتعين تفعيل منهج التسليم والتوقف على الوجه المذكور، يتعين كذلك استلهام اتجاه النقد الذاتي لدى بعض أرباب التصوف أو أكثرهم، إذ من المعلوم أن الفكر الإسلامي عرف اتجاهات مختلفة في نقد التصوف، بعضها من داخله لتصحيح مسار الفكر الصوفي والتنبيه على غلطات بعض من انتسب للتصوف، حيث يمكن إدراجها فيما يمكن تسميته باتجاه التقويم الداخلي للتصوف، والذي سوف نتابعه في الوحدات العلمية المقبلة من هذا المنهاج لهذه السنة بحول الله. كان مسعى أرباب التصوف في تقويمهم الداخلي تنقية هذا الطريق من دعاوى الدخلاء والأدعياء، كما هو الحال في جميع العلوم وفي مختلف المعارف الإسلامية، والتحذير كل التحذير من اتباع الدعاوى المغرضة أو الادعاءات التي لا صلة لها بصميم التجربة الصوفية الأخلاقية الأصيلة، وتثبيت من ثم دعائم الممارسة الجادة والأصيلة في مجتمع نعرف ونعلم جميعا أنه كانت تتجاذبه تيارات فكرية وسلوكية عديدة ومنازع مذهبية متنوعة، منها ما هو متصل بالفقه ومنها ما له ارتباط بالكلام وغيرها. كانت هذه هي المعالم العامة لمنهجنا في هذا المدخل الدراسي للتصوف، والذي سنتابع إن شاء الله في الدروس المقبلة كل مفرداته حتى نستكمل إن شاء الله هذا التصور العام لهذا المدخل. وإلى دروس مقبلة بحول الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.